بص بقى، بص بقى البت دي بقى فورتيكا، بس دي على عرفي. ده يعني تانية؟ اه ده ضرب عرفي. الو، ايه يا روح بود؟ الحاني فين يا بت؟ اخويا فضل على الواتساب. طب وايه اللي مسكوا التليفون؟ طيب انا ما اعرفش انا بقى. خلاص يبقى النهارده بقى، النهارده ننجز الحوار ده ونكتب ونخلع على القاهره بقى، لان مش هينفع نقعد هنا. اه يا ريت بقى. طب خلاص انت عدى اخدك، استنيني على الكورنيش. يلا سلام. ماشي يا حبيبي، باي باي. بركاتك يا عم، انت قريت علينا ولا ايه؟ ده البنت المستعجله دي عايزه تنجز الليله. طب وبعدين؟ هو الشمال اخرته وحش. لا ليه يا باشا شمال؟ اللي بقول لك هتجوزها عرفي تقول لي شمال. يا عم الحوار تعالى. هو يوم شكله باين يا عم. مالك يا عم؟ روق بقى، في ايه مالك؟ ماشي ايه يا حبيبتي اللي حصل؟ استني بس الاول وبعد كده يا عم اوصلك. ثواني بس، لما عاوز بكلم، انا بكلم الجماعه. اتفضل كلم الجماعه بس انجز. اتكلم وانت سايق يا عم. اتكلم وانت سايق. طيب ايه اللي حصل يا حبيبتي؟ ما اعرفش اللي حصل، بتعصب قوي. ايه اللي مسكوا التليفون؟ معرفش هو ده وقته. معرفش هو ده وقته برضه يعني. ماشي البصه دي. طيب عشان انت عارفه موجوده بقى. طب هو كلام عشان معانا ناس. معانا ناس. نخلص الكلام ونخلص الحكايه. يا ديني على البصه. يا معلم صباح الفل. مؤاخذه يا باشا. هتروق؟ انا مروق. انا اسف يا مؤاخذه. ولا يهمك يا معلم. صباح الخير. بقول لك ايه؟ الورقه دي عشان لو قابلنا كمان ولا حاجه. العقد بتاعنا اهو، عقد العرف يا باشا. انت جاهز؟ انت جاي واحد من اسكندريه ومش من اسكندريه، يبقى علمنا على كله في كله. طب والشهود مش هيمضوا يا باشا؟ شهود ايه؟ هاتي عنك. امضى يا عم شيم. شيم يا حبيبي راجل عسل. امضى يا عم عبد الرحمن. ده انت صاحبتني بقى يا عم. عادي ماشي معانا يا عم. امضى ايه يا عم؟ اخلع يا عم. انت بعقودك ديت يا عم. واقف جنب اخوك يا جدع. يا عم بلاقف بلاقعد يا عم. اهدى بس يا عم. امضى انت. انت غادي ايه؟ خلاص يا عم ما تمضيش يا عم. متشكرين. ثانيه واحده. اسم حضرتك عبد الرحمن. يا عم انت بتعمل ايه؟ انت عبيط. انت بالعقد. طب خلاص بلا عقد ولا مش عقد. انت مجنون انت ولا ايه؟ انت عبيط انت ولا ايه؟ هتكتب اسمي ايه يا عم؟ انت ايه جايه معاك بايه؟ جايه معايا بايه؟ ايه مالك يا عم؟ انت هتصاحبني وتكتب لي اسمك كمان؟ يا عم انت شاهد. شاهد ايه وقاعد ايه يا عم؟ اهدى يا عم. سوق واخلص وانجزنا يا عم. انت شاهد مالك؟ استغفر الله العظيم يا رب. يا عم في ايه يا عم؟ مالك يا عم؟ انت شاهد على العقد. مالك يا عم شيمي؟ يا شيمي يا شيمي يا شبح. مالك يا حبيبي؟ مالك انت يا شبح؟ ما تمضي على العقد، ما تكسبنيش قدام الجماعه. مكسفك يا عم ولا مكسفكش؟ كسفني ايه يا عم؟ انا اقف هنا يا عم. مالك يا عم شيمي؟ فيك ايه؟ مش هتمشي يعني؟ لا يا عم انا عايز افهم ايه الحوار. مالك مش عايز تمضي ليه؟ ايه اللي هيحصل لك يعني؟ يا عم وانت مالك يا عم؟ انت تعرفني اخويا منين؟ إيه انت اعرفك منين انا؟ عمري حبيبي عمري يا عم. اهلا وسهلا يا عم. ازيك عامله ايه يا حبيبي؟ هي جميله وزي القمر. ايه مالك؟ لا لا الكلام ده ما ياكلش يا عم. شيمي روق. لا لا بقول لك ايه؟ شغل عايز انت بقى يا عم. انا مش عايز حاجه. عايز ايه؟ قول لي. انا مش عايز تمضي على العقد شاهد وتقطع العقد وتعمل نمره. وانت ليه يا عم؟ انا حر يا عم. انت إيه مالك يا عم؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده مين ده؟ ايه ده يا باشا؟ هو يوم باين من اول تركم الصبح يا عيال. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ تركم الصوت يا باشا. ايه ده بس؟ هو ده عايز ترابي معاه يا عم. ايه ده؟ ايه يا عم؟ ايه ده يا عم؟ روح في ايه؟ بالراحه بالراحه يا عم. الراجل ده ركب معايا هو عمال يامر ويقول لي انا عايز اكتب عليها عرفي وانا سامع حوار داير بين عرفي. انت عبيط انت يا عم. انت عبيط يا عم. ايه ده انت؟ ايه انا بس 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 بنهزر معاك. بنهزر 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 بس بس ده برنامج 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 يا باشا. ده برنامج اسمه فيزيكس. والله العظيم روق روق. والله العظيم بنهزر معاك بس بنهزر معاك. ده برنامج والله العظيم. في ايه؟ ده برنامج يا باشا. احنا بنهزر. افتح الباب يا عم. تعالى بص شوف الكاميرات اهي. ولا اي حد يقدر يتعرض لي والله من بعيد. ايه ده؟ ايه الارتجاج؟ ما اعرفش ايه البنيات. تذيع ولا ما تذيعش؟ اللي انت عايزه. احنا بتوع الجريز يا باشا. كل سنه وانتم طيبين.